انا كي كنت صغيرة رحت ضربت الكارطه، قالت لي انتيا غادي يدوروا بك غير الرجال اللي عندهم الدراهم. قلت لها هي قصدها زعما يحبوني ويعشقوني باش نتزوج مع اللي عندهم الفلوس. اول حاجة سقسيتها قلت لها يا خا راح نولي قحبه، حنولي قحباوه كيما كان الحال. هذيك كون عاود نلقى l'adresse تاعها نروح ليها تضرب لي الكارطه. جابتها في الصواب، جابتها لي قد قد. ورحت نكتب للزهر يا اختي، شاف لي قال لي رجال تاع الدراهم عليك هاكا، نعم بالي كاش واحد راح يتزوج بيا. بصح طلعوا رجال كيما عاد، بصح وليت. على بالكم واش وليت بلا ما نخسروا الهضرة. كلك الرجال.